सामईन, कल मेरे व्हाट्सएप पर एक साहब ने एक ऑडियो क्लिप भेजा। उसमें एक बरेलवी हाफिज नमाज तरावी में तिलावत कर रहा है। सुनकर बहुत अफसोस हुआ और बार बार इन्ना लिल्लाह पढ़ा। इस बदनसीब ने तो पूरे कुरान ही बदल दिया। दो चार आयत तो ठीक पढ़ा, वो भी मुख्तलिफ पारे से, बाकी उसने अपनी जानिब से घड़कर पढ़ा। अल्लाह ताला इसे हिदायत दे। इसने अपनी नमाज तो ख़राब किया ही, साथ में सारे मुक्तदियों की नमाज को भी ले डूबा। काश के कुछ पढ़ लिख लेता। ये लोग सारी ताकतें इसी में खपा देते हैं कि देवबंदी काफिर, वहाबी काफिर, और बकिया औकात कब्र पूजने में मसरूफ़ रहते हैं। इन हरकतों को देखकर अल्लामा इकबाल ने कहा, हो नेको नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या न बेचोगे जो मिल जाए सनम पत्थर के। खैर, अल्लाह इसे हिदायत दे। आप खुद समाअत फरमाएं और गौर करें, क्या ये वही कुरान करीम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था। يريد الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا ربهم إنه هو فضل
يشفعون إن شر الدواب عند الله الذين كفروا وهم لا يؤمنون ليس الذين قبلوا حق قدر ربي إنه هو فضل وإنه هو المسيح ابن مريم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل أو انقلبتم على أعقابكم من ينقلب عليه فضل شيئا وسيجزي الله الشاكرين قل حق قدر ربي إنه هو فضل وإنه هو المسيح ابن مريم جزاء الذين آمنوا حق قدر ربي إنه هو بصير ونصير حق قدر ربي إنه هو فضل جزاء النساء الذين آمنوا حق قدر إنه هو التواب الرحيم جزاء الذين يبشرهم ربهم برحمة ومنه فضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم مستقر الذين آمنوا قد ربي إنه هو فضل إنه هو المسيح ابن مريم إن حاجز الذين آمنوا قد ربي إنه هو فضل وإنه عنه يقدر إنه حقائبا وزورا إلا الذين قبلوا سواء الذين من ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون نساء الذين آمنوا قد ربي إنه هو فضل جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه هو قائمة وزور براءة من الله ورسوله الذين عاهدتم من المشركين فسيروا في الأرض عرضكم الذين آمنوا قائمة منزلة محمد وإنه هو فضل حق قدر ربي إنه هو التواب المصير ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين إنه هو المسيح ابن مريم حق قدر ربي إنه هو فضل جزاء الذين آمنوا قدر ربي إنه قيل الذين قبلوا سواء عليهم إنه هو المسيح ابن مريم مسيح ابن مريم قل الذين قائمة وزورا حق قدر ربي إنه هو فضل وصائمة والذين آمنوا قل إنه هو المسيح ابن مريم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حق قدر ربي إنه هو فضل إنه هو المسيح ابن مريم قال يا موسى إن على أن ندخل أبدا ما داموا فيها فدخلنا الله قائلون قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يطيفون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذا قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم تقبل من الآخر قال لأتقبل إنه هو التواب المسيح ابن مريم يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو القائمة وزورا حق قدر ربي إنه هو فضل وإنه هو اسم المسيح ابن مريم ما حق قدر ربي إنه هو فضل وزورا إن نساء الذين آمنوا حق قدر ربي إنه قائمة ونزل جزاء الذين آمنوا يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو الفضل حق قدر ربي إنه هو فضل إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حق قدر ربي إنه هو فضل جزاء ونزرا إنه هو التواب الرحيم يبشرهم ربهم بكلمة إنه قائمة وصلا فالخلق إنه قائمة ونزل الذين إن قائمة ونسقي إلها الزبر والذين آمنوا قائمة ونزل الذين آمنوا قسم الذين آمنوا قائمة فقد إن هذا لهو القصص الحق وإنما إله واحد فوحيا يحفظون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك الذي تجري في البحر بما ينفع الناس إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو التواب الرحيم خمس أحباء إنه هو قدر ربي إنه هو فضل يا أيها النساء الذين آمنوا حق قدر ربي إنه هو فضل نساء الذين آمنوا حق قدر ربي إنه قائمة وزورا وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله إنه هو المسيح ابن مريم حق قدر ربه إنه هو فضل جزاء الذين آمنوا حق قدر ربه إن قائمة ونزل جزاء نساء الذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم قائمة وسقى حق قدر ربه إنه هو فضل إن قائمة ونزلا يبشرهم ربهم بقيمة إنه هو القائمة وزور يا نساء الذين آمنوا الذين قائمة يؤمنون بالله واليوم الآخر وباليوم الآخر قائمة وقائمة السقاية والذين آمنوا حق رب إنه وبشرهم بعذاب أليم جزاء الذين آمنوا عيائهن قائمة وإنه هو المسيح ابن مريم إن قائل الذين آمنوا قاتلوا الذين كفروا يقاتلون في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم وعنتم وشد من القتل ولا تقاتلوا
تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يبشر قائمة الذين قامت الذي قائمته ونسيرها الذين قائمتهم القائمة وزرع جزاء ونساء حق قد ربي إنه وفضل ونسى قائمة الذين قاموا القائمة حق قد ربي إنه وفضل إن هذا قائمة وزورا يبشرهم قائمة ونزلا قائمة الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قائلون قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخوي بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يطيفون في الأرض فلا تخاف على القوم الفاسقين واتلو عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل منا من القول إنه هو المسيح ابن مريم قال ربنا ظلمنا وأنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين قال اهبطوا منها الذين قائمة رزق الذين آمنوا وعملوا الصالحات زورا حق ربي إنه وفضل جزاء الذين آمنوا إنه قائمة وزرقا إنها جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه وفضلا ونزيرا وصف الذين آمنوا وعملوا الصالحات فضلا وسعارا يبسطا إنها لهو القائمة وقائمة وزرقا إنه هو القائمة وفضلا فأحدث الذين آمنوا وعملوا الصالحات قائمة الذين قاتلوا الذين كفروا يقاتلون يبشرهم بربهم بكلمة إنه هو المسيح ابن مريم فقائمته إن هذا لهو الصلح إنه هو التواب الرحيم يؤمنون بالله ومؤمنون بالله وحق قدر ربي إنه فضلا بشرهم بما نزار قائمة وصدق الذين آمنوا قومة ونسقا إلا الذين قاموا توجد ربه وعملوا الصالحات حقا قائمة ربه وفضلا جزاء الذين آمنوا حق قدر ربي إنه وفضلا ونسقا قائمة وزورا مساء الذين آمنوا قدر ربي إنه قائمة وصدق الذين آمنوا جزاء الذين آمنوا قائمة وزيقا إنه حق ربه إنه وفضلا يؤمنون بالله وباليوم الآخر حقا خاتم ربه إنه وبشرهم